السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله ندير واحد الفيديو على لي زانتيغرال دوبل. نبداو على بركة الله. Définition et mode de calcul. Soit la fonction z égale à f de x, y et s, sa représentation graphique. Surface dont la projection d limitée par le contour fermé phi sur le plan x ou y. Donc عندنا واحد الدالة اللي هي z égale à f de x, y. هذه دالة de plusieurs variables عندها x و y. راهي عندها واحد لاكوب تاعها هي s. La coupe représentation graphique surface تاعها S هذه راهي في le plan X Y Z. هاد لا surface تاعنا S الإسقاط تاعها على البلان X أو Y تعطينا واحد الدومين دي بروجيكسيون دي ليميتي بواحد الكونتور فيرمي اللي هو في هذا كاع في البلان X أو Y. من نديرو الإسقاط تاع هادي في البلان X أو Y يعطينا واحد لا بريزونطاسيون واحد لا بروجيكسيون دي ليميتي بواحد الكونتور فيرمي. عندنا واحد ليليمون اللي هو دي اس هذا ينتمي واحد هاد لا سيرفاس الاسقاط تاعه على البلان اكس او واي يعطينا واحد الريكتونغل. لو بوين ام تاعنا اللي هو اكس ايكال زد ايكال اف اكس ايكال الاسقاط تاعه هو في الاسقاط تاعه في الاكس او واي يعطينا لو بوين بوتيت ام. هنا on va essayer d'évaluer le volume compris formé par le sommet اللي هو لا سيرفاس تاعنا ولا باز اللي هي لا بروجيكسيون تاعها في البلان وهادو لي سيرفاس اللي راهم باراليل على باراليل لو بلان او زد وراهم كيشغل ليميتي بهاد الكونتور كيشغل واحد لي سيرفاس راهم باراليل هكا كيشغل ليميتي بهاد الكونتور في. باش تكالكولي الانتيغرال دوب عندك جوج تاع لي ميثود. عندك ميثود دو فيكساسيون دي اكس ميثود دو فيكساسيون دي زيكغيك. عندنا الميثود دو فيكساسيون دي زيكغيك عندك هذا الكونتور تاعك مي درنا له بروجيكسيون لا بروجيكسيون هذه دي مي درنا لها لا مي درناها في البلان اكس او واي درنا الاسقاط في البلان اكس او واي عطينا هاد دي. عندك مي تفيكسي لي زيكا قاعد تروح من السي للدي كشغل اعداد ولي زيكس غادي يروحوا من اكس 0 ايكالا في 0 اي وحتى الاكس 1 ايكالا في 1 لي اي حيث هذا اكس 0 ايكالا في 0 اي راح ديكري بهاد لاكوب كشغل ام 0 ا ام 1 و اكس 1 ايكالا في 1 اي راح ديكري بهاد لاكوب ام 0 بي ام 2. شغل انت متفيكسي لي زيكراك هذيك شغل اللي تروح من السي للدي شغل اعداد شغل لي زيكس غادي يروحوا لك من الداله هذه حتى للداله هذه. من نديرو مثال غادي نفهمو اكثر. دروك هنا راه عندنا واحد المثال قال لك كالكولي لانتيغرال دوبل اللي هو اي ايكال لانتيغرال دوبل دو اكس ايكال دي اكس دي ايكال حيث الدومين تاعنا راه اكس سوبيريور ايكال 0 ايكال سوبيريور ايكال 0 اكس بلس ايكال انفيريور او ايكال 1. دروك كيف غنكالكولي هذا عندنا نرسمو الدومين تاعنا ديال الاولى كاع عندنا ايكال وهنا اكس. قال لك الدومين تاعنا اكس supérieur égal à 0 y supérieur égal à 0 x plus y inférieur égal à 1. تسمى غادي ندي لي بارتي تاع الاكس وتاع y اللي راهم موجبين تسمى شغل المعلم تاعنا غادي يكون كبير شغل حنا غادي ندو غير البارتي تاع اكس اللي موجبه والبارتي تاع y اللي تكون موجبه عليها دينا هذا النص. عندك x plus y inférieur égal à 1 تسمى هذه نقدر نكتبها على شكل y يساوي moins x plus 1 شغل باه نرسم المستقيم تاعنا غادي نحط هنا 0 تعطينا ايكال يساوي 1 ونكون نحط هنا 1 تعطينا ايكال يساوي 0. هذا هو المستقيم تاعنا ابري مستقيم هذا مهم اي سما هذا راه ليميتي بهذاك اكس سوبيريور 0 ايكال سوبيريور 0 وهذا المستقيم تسمى هذا هو الدومين تاعنا. هنا هذا يجي مستقيم ما رسمتهاش نيشان المهم هنا 1 شغل. دونك حنا باه نديرو الانتيغرال تاعنا غادي نديرو الاولى لا ميثود فيكساسيون تاع لي زيكريك نفيكسي لي زيكريك تسمى دي لي زيكريك نفيكسيهم تسمى عندنا y دي y x دي x شغل فرقت بين هذا كان عندي انتيغرال كيما هكا فرقت درت x فيكسيت لي زيكريك تسمى درت y دي y عم بعد درت x دي x درت y دي y عم بعد x دي x. إيكاك تاعنا راهم يروحوا من أعداد كشغل من الزيرو للواحد أعداد من الزيرو للواحد
شو ولا لي زيكس تاعنا راهم يروحوا من الداله الاولى حتى للداله الزوجه، راهم يروحوا من هاد الداله اللي هي محور التراتيب حتى لهاد الداله اللي هي المستقيم تاعنا. شو ولا هنا الا قدير اكس بدلاله ايكغيك، تسمى هنا هذا المستقيم تاعنا شو هو المعادله تاعه هو اكس يساوي زيرو، تسمى نكتب زيرو، وهذا نكتب اكس ايكال موان ايكغيك بلس 1، تسمى 1 موان ايكغيك. تسمى من ندير فيكساسيون تاع لي زيكغيك الدول تاعك غادي يكون اكس بدلاله ايكغيك. شغل هنا دير اكس بدلاله ايكغيك، وهنا ثاني دير اكس بدلاله ايكغيك. ايا وتحسب عندك ايكغيك دي ايكغيك من الزيرو للواحد، وهنا دير الدالة الأصلية تاعك. دوك راه عندنا التكامل تاعنا، رانا فيكسينا لي زيكراك راهم من الزيرو للواحد، ولي زيكس راهم يروحوا من الدالة لهادي اللي هي محور التراتيب لهذا المستقيم. هذا المعادلة تاعه هو اكس ايكال زيرو، وهذا المعادلة تاعه هو اكس ايكال موان ايكغيك بلس 1. دوك نحسبو الانتيغرال تاعنا نورمال من الزيرو لواحد، واحد على 2 اكس او كاري ان موان ايكغيك من الزيرو. ندير هنا اف لي بي ناقص اف لي ا، تعطينا واحد على 2 ايكغيك دي ايكغيك من الزيرو للواحد. هنا من نحسب اف لي بي ناقص اف لي ا تعطينا ان موان ايكغيك او كاري، حيت الزيرو غادي يروح زيرو. دروك هذا اللي نشره نورمال، ندير هنا متطابقة شهيرة وننشر هذه، تعطينا واحد على 2 ايكغيك ان بلس ايكغيك او كاري موان 2 ايكغيك، هادي قاع دي ايكغيك. ننشر هادي تاني ونحسب الانتيغرال تاعي راه من الزيرو للواحد. ايكغيك بلس ايكغيك أس 3 ناقص 2 ايكغيك او كاري، هادي قاع راهي دي ايكغيك من الزيرو للواحد. نحسبو الانتيغرال تاعنا، يعطينا واحد على 2 ايكغيك او كاري زائد واحد على 4 ايكغيك أس 4 ناقص 2 على 3 ايكغيك أس 3 من الزيرو للواحد. نعوضو اف لي بي ناقص اف لي ا تعطينا 1 سور 24. دوك نشوفو كيفاه نفيكسو لي زيكس. لي زيكس شغل كيف من الواحد للواحد. شغل هنا دي نفيكسي لي زيكس كيما هاك. شغل الانتيغرال تاعنا دي يولي اكس دي اكس ايكغيك دي ايكغيك. اكس دي اكس من راح يروح من الزيرو للواحد. شوف لي اعداد شغل هنا، تشوف اعداد كونستونت من الزيرو للواحد، تسمى من الزيرو للواحد. لي زيكغيك تاعنا من راهم يروح؟ لي زيكغيك تاعنا راهم يروحوا من الداله اللي هي محور الفواصل حتى لهاد الداله. شغل هاكا راهم فيكسيو. شغل لي زيكغيك راهم يروحوا من الداله صاي فيكسينا لي زيكس. دروك لي زيكغيك راهم يروحوا من الداله اللي هي محور فواصل حتى لهاد المستقيم. محور الفواصل المعادله تاعو ايكغيك يساوي زيرو، وهذا المعادله تاعه هو ايكغيك يساوي موان زيكس بلس 1، تسمى موان زيكس بلس 1. ايا وتحسب كيما حسبنا في الاولى، دير التكامل تاعك بارابور ايكغيك هي واحد على 2 ايكغيك او كاري، وتحسب اف لي بي ناقص اف لي ا، تعاود تروح دير اف لي اكس تلقى نفس النتيجه اللي هي 1 سور 24.